مدخل لعلم النفس، يعني بنفهم الإنسان إزاي. السلام عليكم، وحشتوني بجد قوي جدا. من الحلقة اللي فاتت في الأول مازلو قال إن علم النفس زمان كان بيركز على العيانين بس، الناس اللي عندها مشاكل وأمراض. طيب فين الناس اللي عايشة عادي؟ فين الناس الناجحين، الناس المبسوطين، الناس اللي بتعرف تحقق أحلامها؟ فقرر إنه يبص للإنسان السليم اللي عايز يطور ويقرر إنه يكون نسخة أحسن من نفسه. يعني بدل ما نسأل نفسنا ليه فلان ده اتجنن، نسأل نفسنا ليه فلان التاني نجح وبقى عظيم. طب نحل المشكلة ولا نغرق في التفاصيل؟ مازلو لاحظ ان في علماء بيغرقوا في الادوات وطرق الحل وبيعيشوا عمرهم اكتر في المعامل، بس بينسوا هما بيدرسوا ايه وليه. هو شايف اننا لازم نبدأ من السؤال: ايه هي المشكلة اللي احنا عايزين نفهمها، ونشوف الناس السليمة ونعرف ازاي وصلوا للي هم فيه. طيب الانسان بيمشي ورا ايه؟ هنا مازلو بيبدأ يشرح فكرته ان كل تصرف من تصرفات الانسان وراه دافع، سواء كان جوع او خوف او حب او مثلا طمع. وبيقول ان اللي بيحرك الانسان مش الصدفة، اللي بيحرك الانسان بجد هي الحاجات اللي ناقصاه وعايز يشبعها. يعني مثلا لو لقيت واحد بيشتغل شغلانة صعبة قوي، انت ممكن تقول عليه مجنون، بس لو عرفت انه بيصرف على امه المريضة تقدر تفهم هو بيعمل كده ليه. نرجع بقى لنظرية الدوافع الإنسانية، هرم الاحتياجات الإنسانية. الهرم ده فيه 5 مستويات: الحاجات الجسدية زي الأكل والشرب والنوم، الأمان زي بيت أو شغل ثابت مفيش تهديد، الحب والانتماء، العيلة، العلاقات العاطفية، الاحترام زي إنك تحس إنك مهم والناس بتحترمك، وآخر خطوة هي تحقيق الذات، إنك تكون بتعمل اللي بتحبه وتسيب بصمتك في الدنيا. زي مثلا لو واحد جعان مش هيهتم يكون حد بيحبه دلوقتي ولا لأ، أهم حاجة يلاقي لقمة يسد بيها جوعه. لكن بعد ما يشبع هيبدأ يدور على الحب وبعدين النجاح وهكذا. طيب ليه إشباع الحاجات بيفرق في تكوين النفسية؟ ماسلو بيقول إن الحاجات دي لو ما اتشبعتش بتسيب أثر. يعني لو واحد حاسس طول عمره إنه مش محبوب، ده أكيد هيأثر على تصرفاته في الشغل وفي البيت وفي كل حتة. يعني مثلا لو بنت محرومة من حب طول عمرها من أهلها، أول ما هتكبر هتفضل تدور على الاهتمام بشكل زايد حتى لو كان من ناس مش مناسبة. طيب إيه هي بقى الحاجات الغريزية؟ يعني اللي إحنا بنتولد بيها. وهنا بنتكلم عن حاجات جوانا زي الغريزة، زي الجوع والنوم وحتى الحب. بس الفرق إننا مش زينا زي الحيوانات، إحنا ممكن نتحكم ونشكل الحاجات دي على حسب ثقافتنا وطريقتنا في الحياة. يعني الجوع عند الحيوان مثلا بيساوي إنه ياكل أي حاجة، عند الإنسان بيدور على أكل معين، أو يجوع أو ياكل بحساب معين أو يصوم. طيب إيه هي بقى الحاجات العليا والحاجات الدنيا؟ الحاجات الدنيا زي الجوع والخوف، لكن العليا زي الإبداع والجمال والبحث عن معنى للحياة. ماسلو شايف إن الناس اللي بتوصل للحاجات العليا بيكونوا أقرب للسعادة الحقيقية. يعني في فرق بين واحد بيشتغل علشان يعيش وواحد بيشتغل علشان يضاعف قيمته وبيحب شغله. وهنا سؤال مهم: هل المرض النفسي سببه التهديد والحرمان؟ ماسلو بيقول إن الضغط النفسي وإنك تعيش في بيئة مش أمان ممكن يبوظوا شخصيتك. الناس مش بتتولد مريضة، البيئة هي اللي بتشكله. يعني مثلا طفل بيتعرض للعنف طول الوقت، لما يكبر أكيد هيكون عدواني أو منطوي. هل التدمير بقى فطرة في الإنسان؟ الناس فاكرة إن الإنسان بطبعه شرير أو مؤذي. ماسلو قال لأ، الإنسان بيكون طيب ولكن لو اتربى في بيئة صحية. السلوك التدميري بيجي لما الناس تتحرم أو تتعرض لظلم معين. يعني لو واحد اتعرض للظلم طول حياته أكيد هيبقى قاسي، لكن لو اتربى في بيئة فيها حب وعدل أكيد كان هيطلع مختلف. طيب إيه هو السلوك اللي بيطلع مننا من غير سبب مباشر؟ مش كل تصرف بيكون وراه دافع. أوقات بنغني أو نرقص أو نرسم علشان بس كده، مش بيكون وراها جوع أو خوف بيحركها. دي اسمها سلوكيات تعبيرية، دليل على إن الشخص بيكون مرتاح وجواه طاقة حلوة. يعني لما تكون مبسوط وتقوم ترقص لوحدك في أوضتك، ده مش وراه هدف،
ولا معناه انك مجنون، انت بس بتحاول تعبر عن حالتك النفسية. وفي حاجة تانية بقى اسمها الدوافع اللا تعلمية، يعني حاجات جوانا ما تعلمناهاش من حد. ماسلو هنا بيقول ان في حاجات جوانا الانسان بيحتاجها من غير ما حد يعلمه كده. يعني مش لازم تشوف حد بيحب التنظيم علشان تحب التنظيم، او تشوف حد بيحب الجمال علشان تحب الجمال. في دوافع زي العدالة او الترتيب او الجمال، والمعاني دي موجودة جوانا بالفطرة. هو بيقول اننا بنتولد وفي دوافع جوانا كأنها زرار بيضغط لما الظروف تسمح. يعني لو لقيت نفسك متضايق من الظلم حتى من وانت صغير، فده مش لانك قريت في كتاب او حد علمك، لا، دي حاجة فيك من جواك. يعني مثلا طفل عنده 5 سنين لما اخوه ياخد لعبته من غير وجه حق بيعيط ويقول اشمعنى. ده دليل ان في احساس فطري بالعدالة جوه الانسان. ماسلو ما كانش بيحب الطريقة اللي العلماء زمان كانوا بيحللوا بيها تحليل السلوك، ان هم يفصلوا كل حاجة لوحدها. هو شايف ان الانسان مش مكنة، وان مش كل فعل ليه سبب واحد. لازم نبص للانسان ككتلة واحدة متكاملة. يعني ممكن تكون بتذاكر عشان تنجح، بس كمان علشان تفرح اهلك، وكمان علشان تحس انك ليك قيمة، وكل ده في نفس اللحظة. الانسان معقد، ومش كل حاجة ينفع تفسرها بسطر واحد. مثلا بنت داخلة مسابقة غنى، ليه؟ علشان تثبت نفسها وعلشان بتحب الغنى، او علشان حد سخر منها زمان وهي عايزة ترد عليه. كل دي دوافع داخلة في بعض، مش حاجة واحدة بس. ليه بقى بنعتبر السلوك وسيلة وغاية في نفس الوقت؟ ماسلو قال ان الانسان في حاجات بيعملها علشان يوصل لحاجات تانية، وفي حاجات بيعملها علشان هي نفسها بتفرحه. ليه بنعتبر السلوك وسيلة وغاية في نفس الوقت؟ ماسلو قال ان في حاجات الانسان بيعملها علشان يوصل لحاجات تانية، دي الوسيلة. وفي حاجات بيعملها علشان هي نفسها بتفرحه، ودي الغاية. بس الأهم إن في حاجات بتكون وسيلة وغاية في نفس الوقت. يعني أنت ممكن ترسم علشان تطلع شحنة جواك، ودي تبقى وسيلة. بس في نفس الوقت بترسم علشان أنت بتحب تمسك الفرشة وترسم، ودي غاية. يعني مثلا واحد بيطبخ علشان ياكل، دي وسيلة. بس كمان بيطبخ علشان بيحب الطبخ، ودي بالنسبة له غاية. هو مستمتع وهو بيقطع البصل، مش بس مستني الطبق النهائي. هنا بقى في نظرة جديدة للدوافع، مش بس احتياجات، ده كمان طموحات. ماسلو غير النظرية القديمة اللي بتقول ان الانسان دايما بيدور على اللي ناقصه. هو شايف ان الانسان كمان بيبص لقدام، بيحلم وعايز يحقق نفسه، حتى لو عنده كل اللي محتاجه علشان يعيش. ممكن تكون شبعان ومبسوط، لكن بتحس انك لسه ما عملتش اللي نفسك فيه، لسه عندك طاقة تحقق حاجة اكبر. يعني مثلا واحد غني وناجح وعنده كل حاجة، بس تلاقيه بيشتغل على مشروع تطوعي في حتة فقيرة. ليه؟ علشان عنده دافع داخلي انه يسيب بصمة تحقق معنى لحياته. اما هنا وصلنا لاخر مرحلة، تحقيق الذات، القمة اللي كلنا عايزين نوصل لها. هنا بقى بنتكلم عن اعلى مستوى في هرم الاحتياجات. يعني الانسان يعيش بطبيعته، يحقق امكانياته، ويوصل لافضل نسخة منه. لكن مش كل الناس بتوصل للمرحلة دي، بس اللي بيوصل بيكون حاسس انه بيعيش بجد. يعني مش بيقلد حد، مش بيعمل حاجة عشان يرضي الناس، هو بيعمل اللي بيحبه وعايش في سلام مع نفسه. مثلا فنان بيرسم لنفسه حتى لو لوحاته مش بتتباع، او كاتب بيكتب علشان يعبر عن اللي جواه، مش علشان بس يعمل فلوس. وفي علامات للشخص المحقق لذاته، بيكون صادق مع نفسه، بسيط ومتواضع، عنده حب للحياة، ومش بيتأثر بسهولة بالضغط الاجتماعي، بيحب يساعد غيره. وهنا بقى بنكون خلصنا كتاب الدوافع والشخصية لإبراهام ماسلو، مع التحفظ على بعض الأفكار اللي بتخص تفكيره وطبيعته وطبيعة الحياة اللي كان بيعيشها. لكن من وجهة نظرنا هنا في بق ثقافة، إن أفضل ما يعيش ليه الإنسان أعماله الصالحة اللي بتتكتب له في صحيفة أعماله، واللي بتخلي معنى الدنيا يوضح أكتر، ونعرف إننا كلنا في اختبار من ربنا، فما بيفرقش معانا كل المتع اللي في الدنيا، علشان عارفين إن اللي عند ربنا دايما بيكون أفضل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا المثقفين، واستنونا في حلقة جديدة من بق ثقافة. وما تنساش لايك وشير وسبسكرايب. سلام.